إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن الله تعالى قد كرم الإنسان حين خلقه في أحسن تقويم، وصوره فأحسن صورته،
فهو أعدل المخلوقات قامة، وأجملهم صورة، وأحسنهم هيئة، مزينا بالعقل، مهديا بالتمييز، وذلك لما أراد سبحانه له من التكليف والاستخلاف في الأرض، ولحكم عظيمة لا يعلمها إلا هو. والبشر متفاضلون فيما بينهم بحسب ذلك، ولكنهم عند ربهم لا يتفاضلون بتلك الظواهر، فإنها لا تنفع عنده سبحانه ولا يعبأ بها جل شانه، وإنما التفاضل لديه جل جلاله بحسب صلاح بضعة باطنة لا يراها العباد بأبصارهم، لكنها محل نظر الله تعالى إلى عبده. قال عليه الصلاة والسلام: إن الله لا ينظر إلى صوركم ولا إلى أجسامكم، ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. القلب يا عباد الله ملك الأعضاء، والأعضاء جنوده تأتمر بأمره وتصدر عن صلاحه أو فساده، فإن كان صالحا تحركت الجند إلى كل معروف وخير، وإن فسد تحركت إلى كل منكر وشر. ودليل ذلك قول الصادق المصدوق صلى الله عليه وسلم: ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. والعبد إنما يقطع منازل السير إلى الله بقلبه لا ببدنه، وذلك أن أصول العبادات الموصلة إلى الله تعالى محلها القلب، وهو مبعثها، كمحبة الله ورسوله، ورجاء الله وخوفه، وتعظيمه والتوكل عليه، والإخلاص له والإنابة إليه. وقد دلت براهين الشريعة على أن فضل العمل الصالح في ذاته والتفاضل بين الأعمال الصالحة والثواب عليها ليس على مجرد صورتها الظاهرة ولا بكثرتها والاجتهاد فيها، ولكن بقدر حقائقها في القلب حال مباشرة العمل من الإيمان والإخلاص والاحتساب. قال شيخ الإسلام أبو العباس أحمد بن تيمية الحراني رحمه الله: الأعمال لا تتفاضل بالكثرة، وإنما تتفاضل بما يحصل في القلب حال العمل. ولذلك كان السلف الصالح من هذه الأمة يرون الفضل والسبق لمن سبق بقلبه صلاحا، يرون الفضل والسبق لمن سبق بقلبه صلاحا وطهارة وصدقا وبرا، ويرون المجاهدة لبلوغ تلكم المنزلة أقرب نفعا وأعظم غناء وأكبر عناء من مجاهدة الجوارح الظاهرة على فعل نوافل الطاعات. فمن صلح قلبه صلحت جوارحه وصحت أفعاله. قال الإمام الحافظ ابن رجب: ولم يكن أكثر تطوع النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه بكثرة الصلاة والصوم، بل ببر القلوب وطهارتها وسلامتها وقوة تعلقها بالله تعالى. فإذا كان العضو من الإنسان بهذه المنزلة فحري بالعبد أن يكون محل تعاهده وتفقده واستصلاحه، لا يغفل عن ذلك طرفة عين. فالنور نور القلب، والبصيرة بصيرته، والصلاح صلاحه، فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. ولذلك كان من دعاء سيد المرسلين صلى الله عليه وسلم: اللهم اجعل في قلبي نورا. عباد الله، صحة القلب وسلامته ألزم على العبد من صحة بدنه وجوارحه،
فإن غاية ما يوجبه سقم البدن أن ينتهي بصاحبه إلى الموت الذي هو مصير كل مخلوق. وأما غاية سقم القلب وفساده فالكفر أو النفاق الموجبان الخزي في الدنيا والآخرة أعاذنا الله. ولا نجاة من الخزي يوم البعث إلا لمن أتى الله بقلب سليم، كما قال تعالى على لسان خليله إبراهيم إمام الحنفاء صلى الله عليه وسلم: ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. ومن دعاء إمام المتقين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم: وأسألك قلبا سليما. والقلب السليم هو الصحيح السالم من الشرك والشك والبدعة. والقلب السليم هو الصحيح السالم من الشرك والشك والبدعة، السالم من المكروهات والآفات كلها، وهو قلب المؤمن الموحد. فإن قلب الكافر والمنافق مريض، كما قال تعالى: في قلوبهم مرض. قال الإمام أبو عثمان النيسابوري عند قوله تعالى: إلا من أتى الله بقلب سليم، هو القلب السالم من البدعة المطمئن إلى السنة. وأصل سلامة القلب يا عباد الله وصلاحه وبره يكون من امتلائه بتوحيد الله، يكون من امتلائه بتوحيد الله حبا وتعظيما ورجاء وخوفا. وبقدر ما يعمر القلب بهذه الأركان يكون صلاحه، وبقدر ضعفها ووجود أضدادها يضعف صلاحه وسلامته. قال الإمام ابن القيم رحمه الله: ولا تتم سلامة القلب مطلقا حتى يسلم من 5 أشياء: شرك يناقض التوحيد، وبدعة تخالف السنة، وشهوة تخالف الأمر، وغفلة تناقض الذكر، وهوى يناقض التجريد والإخلاص. وللقلب علامات يعرف بها العبد إن كان له قلب صحيح أم مضغة لحم، منها أنه لا يزال يضرب على صاحبه حتى ينيب إلى ربه ويخبت إليه، ويتعلق به تعلق المضطر إلى محبوبه الذي لا حياة له ولا فلاح ولا نعيم ولا سرور إلا برضاه وقربه والأنس به. ومن علامات صحة القلب أنه إذا عرضت عليه القبائح نفر منها بطبعه وأبغضها ولم يلتفت إليها. ومن علامات صحته ثباته على الحق وبصره به حين تتلاطم أمواج الفتن والشبهات، فإن في قلب المؤمن سراجا يزهر، كما قال ذلك الصحابي الجليل حذيفة بن اليمان رضي الله تعالى عنه وعن أبيه: أيها المسلم يا عبد الله، حذر من أن تنقض ميثاق العبودية مع ربك فيقسو قلبك، وكن على هذا الميثاق أشد تعاهدا من تعاهدك لمالك ولنفسك، فإن قلبك مفطور على قبول الحق والتأثر بالهدى، وهو مع ذلك سريع التقلب، لا تزال ترد عليه الذنوب حتى يقسو أو يفسد، وقد يتعاظم حتى يختم عليه، فلا يعرف معروفا ولا ينكر منكرا، ولا تؤلمه جراحات القبائح، ولا يتوجع لجهله بالحق. ألا وإن من أعظم أسباب قسوة القلب أن يكون فيه غل لخيار المؤمنين، ولذلك لم يجعل الله تعالى جنته ودار كرامته لقلب فيه غل لأحد من المؤمنين، بل هي دار صالح القلوب، فبرحمته سبحانه ينزع الغل من صدور المؤمنين قبل أن يدخلوا الجنة لينعموا فيها ظاهرا وباطنا. ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين.
أيها المسلمون، الكبر أعاذنا الله منه من أعظم أسباب قسوة القلب، فإنه حجاب يمنع عن القلوب دواعي صلاحها ورقتها. قال تعالى: سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق. قال التابعي الجليل أبو قلابة عبد الله بن زيد الجرمي رحمه الله: منع قلوبهم القرآن. ومن أعظم أسباب قسوة القلب وفساده تعلقه بغير الله تعالى حبا وتعظيما وتوكلا، فإن العبد لا يزال يحشو فؤاده من محبة مخلوق حتى يخلو من محبة خالقه والشوق إليه، ولا يزال يعظم المخلوق حتى لا يجد لله عظمة ووقارا في قلبه، ولا يزال ينزل بالمخلوق حاجاته حتى لا يعلق بقلبه من التوكل على ربه أدنى علقة. اللهم اجعل قلوبنا عامرة بحبك وتعظيمك والتوكل عليك يا سميع الدعاء. أقول هذا القول وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه. الحمد لله الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، والصلاة والسلام على نبينا وإمامنا الشاهد المبشر النذير. أما بعد، فإن القلب إذا مرض اشتهى ما يضره وكره ما ينفعه، فلا شيء أنفع له من وقايته من المرض قبل تمكنه منه، وسبيل ذلك التباعد من الذنوب والغفلة اللذين هما ألد أعداء صلاحه وأعظم أسباب مرضه وقسوته وفساده، وأن يلح العبد على ربه مقلب القلوب ومالكها بأن يصلح قلبه ويسلمه، وأن يثبته على الدين ويهديه، كما كان يدعو إمام المتقين صلى الله عليه وسلم، وأن يسارع عند شعوره بمرض قلبه إلى التداوي بأدوية الشريعة الشافية برحمة الله. عباد الله، أفضل أدوية القلوب القاسية كثرة ذكر الله تعالى، ففيه الشفاء التام الذي لا يغادر فيها سقما إلا أبرأه، فإن رقة القلوب تنشأ عن ذكر الله سبحانه، فإن ذكره تعالى يوجب خشوع القلب وصلاحه ورقته ويذهب بالغفلة عنه. وأعلى الذكر جاها وأسرعه إصلاحا للقلوب ذكر الله بكلامه المنزل ووحيه المرتل. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. فاتل آياته يا عبد الله بالتدبر، واستمع له بالخشوع والتفكر، واتعظ بآيات الوعيد الأليم، وتشوق عند آيات الوعد الكريم، واعتبر بقصص الأمم الغابرة وما جرى عليهم بقدرة الله الباهرة، فحري بأن يوافق الدواء، وأن تجد عند ذاك لقلبك الشفاء. ومن أراد أن يلين قلبه فليمسح رأس اليتيم، وليطعم المسكين، وليتفقد حوائج ضعفاء المسلمين. وغض البصر عما حرم الله من أعظم أسباب صلاح القلب، فإن الله تعالى قد جعل العين مرآة القلب، فإذا غض العبد بصره غض القلب شهوته وإرادته، وإذا أطلق العبد بصره أطلق القلب شهوته.
اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم صل وسلم وبارك على من جعلت قلبه خير قلوب العباد فاصطفيته لنفسك وابتعثته برسالتك وأكرمته بوحيك. وارض اللهم عن أصحابه أبر هذه الأمة قلوبا وأعمقها علما وأقلها تكلفا. اللهم ارض عن الصديق أبي بكر وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي أبي الحسنين وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك ورحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين يا قوي يا عزيز. اللهم كن لإخواننا المستضعفين المظلومين في فلسطين معينا وظهيرا ومؤيدا ونصيرا. اللهم أمن خائفهم وأطعم جائعهم واشف جريحهم وفك أسيرهم وانصرهم على عدوك وعدوهم يا خير الناصرين. اللهم وانشر الأمن في بلاد المسلمين وأصلح ذات بينهم. اللهم وأيد بالحق والهدى ولي أمرنا خادم الحرمين الشريفين. اللهم أصلح له بطانته يا ذا الجلال والإكرام. اللهم وفقه وولي عهده لما فيه صلاح العباد والبلاد يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب.
يوم الدين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر الله سمع الله لمن حمده الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم الصلاة على الأموات يرحمكم الله. जज़ाकल्लाह खैर। अल्लाह सबको सलाम रखे। जितने भी कमेंट में दुआओं के लिए कहा है, अल्लाह ये नेक जायज़ दुआ आपके हक़ में कबूल मंजूर फरमाए। जितने भी सलाम के लिए कहा है, कह रहे हैं, आप सबका सलाम भी तेरे का बरकम पेश करता हूँ। तेरे का कबूल मंजूर फरमाए। अल्लाह आप सबको रहमतों के साए में रखे। हज़ारों जुम्मे मक्के मदीने में पढ़ने के साथ अता फरमाए। अल्लाह हम सब की तमाम मुश्किलों को आसान फरमाए। तेरे का कसम के इस जुम्मे के सब जज़ाकल्लाह खैर। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन अल्हम्दुलिल्लाह बिहक़्क़ि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।